تعالوا نستكشف مدينة جديدة وحلوة بريطانيا اسمها ليفنتون سبا، جميلة جدا وصيفية. هنا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على محمد وآل محمد، وصعدنا بالباص. حبايبي أنا ليش دائما أفضل أنتم وإحنا نصعد بالباص؟ على مود راح الباص يدخل بشوارع المدينة، تستكشفون شغلات كلش حلوة تشوفونها، العمارات، الأبنية، الأسواق، كلش جميلة. شوفونا هذا الشارع وجماله. طبعا اللي رايح لندن هناك اكو شارع اسمه اكسفورد، نفس هذا الشارع، المباني كلها بيضة كلش جميلة، تحسونه ما شاء الله لوحة فنية. اللي اريد من عندكم متابعينا، هذا الفيديو انا راح انشره باليوتيوب، تفعيل الجرس و like واشتراك و share لكل الاصدقاء. استمتعوا حبايبي. طائر الفلامينغو. طبعا بنفس الوقت جايبه الريوق مالتنا وتريقنا هنا بالبحيره، فشي رهيب ما شاء الله تبارك الرحمن. مكانكم فارغ يا اجمل متابعين. اتمنى share واشتراك لقناتي حبايبي، على مود ان شاء الله يجيكم شعار بانهم حسوني اما بجولة اما من مطبخ قاعد اتصور، وشوفوا لي شلون التصوير مالتي متابعينا ما شاء الله فشي مرتب. المهم حبايبنا طبعا بنفس الوقت لبسوني السترة مال النجاة، طبعا بنفس الوقت فشي رهيب، الاجواء حلوة. واحنا طبعا على فكرة متابعينا طلعنا من الصبح كلش على مود الهواء الحلو والنقي. مكانكم فارغ يا حبايبي. بنفس الوقت انا اختصرت لانه هذا الفيديو صار تقريب ساعتين او 3. وهي على فكرة متابعينا الأجواء هنا من تكون حارة مو دائما، يعني بين فترة وفترة يكون برد أو شتاء، فلذلك احنا نستغل هاي الأجواء الجميلة ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا حبايبي فعلا استمتعنا، طبعا طلعة عائلية وحلوة والكل استانس ما شاء الله تبارك الرحمن. وبنفس الوقت هاي الحديقة متابعينا بيها مكان مدينة الألعاب وبيها مكان كوفي، وهسه قاعد أراويكم إياه أني. وطبعا وصلنا إلى نهاية الفيديو، شوفوا لنا حبايبنا، شوفوا الأجواء والمكان الحلو، وإن شاء الله نجيكم فيديو جديد وجميل يا أجمل متابعين. ما أوصيكم ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حبايبي، واهم شيء تفعلون جرس الاشتراك على مود يقول لكم حسوني نزلت فيديو اما جولة اما من مطبخها الجميل. ونشوفكم على خير يا اجمل متابعين.